اذا ندوزو للحاله الثانيه. هنا حاله ليميت فاش تكون عندك اكس غدا للعدد ديال شنو؟ ديال الحدوديه على حدوديه. اذا كنا شفنا دابا ديال الجذور كيفاش دايره، دابا غادي نشوفوا ديال الحدوديه على حدوديه. اذا بقيتو عاقلين، اذا فاش كيخرج ليا الشكل غير محدد من النوع ديال صفر على صفر في هذه الحاله هذه، قلنا كنستعمل القسمه الاقليديه. غادي نكتبها فرونسي دي او ديفيزيون اوكليديان، اولا كنفاكتوريزي اف كنفاكتوريزيو بالدلتا، اولا كنمشي كنعمل بلي زيدونتيتي ريماركابل بالمسابقات الهامه. اذا هذا هو المثال ديالنا. اول حاجه قلنا كنقوموا بها هي شنو؟ هي انني كنعوض بالعدد. ديما في العدد ديما كنعوض. اول حاجه كنوض بها هي كنعوض. ناقص 2 أس 3 زائد ناقص 2 أس 2 زائد 2 مضروبه في ناقص 2 زائد 8، ونقسموا كل شيء على اكس زائد 2 تساوي. اذا ناقص 2 أس 3 هي ناقص 8 زائد 4 ناقص 4 زائد 8 مقسومه على، اسمحوا لي هنايا نسيتها، نعوض بناقص 2. اذا ناقص 2 على زائد 2 هي صفر. اذا هادشي غيساوي لي هو صفر على صفر. فيكسي دابا معايا الافكار، اذا ما عليا ما بيا كنت كنصاوب التمرين وخرج لي هادشي. اذا شنو غادي نقول ارا نمشي نشوف في الديبار شنو عندي مكتوب. اذا كنلقى بلي عندي حدوديه على حدوديه. قبيله في الحاله الاخرى فاش كان عندي الجذر حنا عرفنا كيفاش نتعاملوا معاه. دابا فاش تكون عندك حدوديه على حدوديه قلنا كنستعمل وحده من هادو. مزيان. دابا شنو المشكل اللي كاين؟ فوقاش غنستعمل هادي وفوقاش غنستعمل هادي وفوقاش غنستعمل هادي؟ واخا هادي ديما كتستعمل، يعني الا استعملتها في اي حاله، جميع الحالات ستوندار، هادي جميع الحالات كتخرجك صافي. مزيان. هادو عندهم حالات، هادو كيخصك تكون عندك الحدوديه من الدرجه 2 صافي، وهادي كيخصها تكون مسطبقه هامه من هادوك اللي كنعرفو. اما القسمه الاقليديه اي حدوديه عطيتيها كتصاوبها. اذا نشوفوا هنايا مع القسمه الاقليديه كي غنديروها. اذا كنمشي للوسخ وكنصاوب القسمه الاقليديه ديالي، شنو كنكتب في القسمه الاقليديه؟ اذا غادي نكتب اكس اس 3 زائد اكس اس 2 زائد 2 اكس زائد 8، هادي عندي الفوق غادي نكتبها هنايا، وغادي ندير القسمه ديالي، وهنايا غادي نكتب اكس زائد 2. مزيان. اذا ديما الفوقانيه كنكتبوها هنايا والتحتانيه كنكتبوها هنايا. اذا عندي المقسوم والمقسوم عليه. غادي نبدا فين غنضربوا الاكس باش نلقى الاكس اس 3. اذا غادي نضربوها في اكس اس 2. اذا عندي اكس اس 2 مضروبه في اكس هي اكس اس 3. عاقلين شنو كنكتبوا هنا؟ كنكتبوا لوبوزي ديالها، كنكتبوا المقابل ديالها. كنكتبوا اش هي؟ كنكتبوا المقابل ديالها. اذا غادي نكتب ناقص اكس اس 3 صافي. غادي نزيد عاوتاني اكس اس 2 مضروبه في 2 اكس اس 2 مضروبه في 2 هي شحال؟ هي 2 اكس اس 2. انا ما غاديش نكتبها هنايا. شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب المقابل ديالها اللي هي ناقص 2 اكس اس 2. من موراها غنصاوب هاد العمليه هادي، غنصاوبها. اذا ندير هنايا زائد، اذا عندي اكس اس 3 ناقص اكس اس 3 هي صفر، وهنا عندي اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 2 هي ناقص اكس اس 2. من موراها غادي نهبطوا هاد التعبير هذا، غيهبط هاد التعبير هذا هو 2 اكس. اذا فاش نهبطوا غيعطيني زائد 2 اكس. ها هي هبطناها. مزيان. نعاود نفس القضيه. غادي نجي هنايا فين غنضرب اكس باش نلقى هاد المره شحال؟ باش نلقى ناقص اكس اس 2. اذا اوتوماتيكمون غنضربوها في ناقص اكس، غنضربوها في ناقص اكس. مزيان. اذا ناقص اكس مضروبه في اكس قلنا هي ناقص اكس اس 2. كنكتبهاش هنايا. شنو كنكتب؟ كنكتب لوبوزي ديالها، كنكتب المقابل ديالها اللي هي اكس اس 2. ناقص اكس غنضربوها في 2 هي شحال؟ هي ناقص 2 اكس. انا ما غاديش نكتبها هي. شنو غنكتب؟ غادي نكتب زائد 2 اكس ونخدم. يعني شنو غيعطيني؟ هادي زائد هادي صفر. 2 اكس زائد 2 اكس هي 4 اكس. من موراها شنو غنديرو 8 غنهبطوها. نعاودو نديرو نفس القضيه.
فين غنضربو اكس باش نلقاو 4 اكس؟ اذا غادي نضربوها في 4 يعني زائد 4. 4 في اكس هي 4 اكس. غادي نكتبوها هي شنو غنكتبو؟ غادي نكتبو المقابل ديالها اللي هي ناقص 4 اكس. 4 في 2 هي شحال؟ هي 8. شنو نكتبو هنايا؟ ناقص 8. خصني صفر صفر. اذا ضروري خاصني نوصل لصفر صفر صفر. هادشي كامل يعني في البلاصه ما عندي ما ندير به، كنخلي غير هادشي اللي المقسوم والمقسوم عليه، وهنايا كيخرج لي الخارج. حنا علاش كنديرو القسمه الاقليديه؟ علاش كنديروها؟ اذا غتكون عندك اكس اس 3 زائد اكس اس 2 زائد 2 اكس زائد 8 شنو كتساوي؟ كتساوي لنا هي اكس زائد 2 عامل الاكس اس 2 ناقص اكس زائد 4. هذا يساوي الجداء ديال هاد الجوج، بحال اللي كنا قرينا في شحال هادي فاش كنا دراري صغار، المقسوم عليه والخارج والباقي صافي. اذا هو اللي غادي نمشي ندير دابا انا، غادي نعوض التعبير ديالنا، غادي نعوض اكس غادا ليا الجوج اكس اس 3 زائد جوج. هادي ما بقيتش غنعاود نكتبها، غنكتب هادشي. اذا غادي نكتب اكس زائد جوج مضروبه في اكس اس جوج ناقص اكس زائد 4 على اكس زائد جوج. الخطوه اللي موراها شنو هي؟ هو انني غادي نختزل داكشي اللي خصو يتختزل. اذا شنو يولي عندي؟ اذا هادي وهادي غيمشيو بحالهم، غتبقى ليا الليميت ديال اكس غادا ليا الجوج ديال اكس اس جوج ناقص اكس زائد 4. دابا غنعوض بالجوج. جوج اس جوج هي 4 ناقص جوج زائد 4 اللي غتساوي لنا هي 6. اذا النهايه ديالنا شحال كتساوي؟ كتساوي 6. اذا هذه الطريقه باش كنتعامل مع القسمه الاقليديه. اذا من الاحسن تبقى تستعمل من صغير القسمه الاقليديه اولا المستبقه الهامه. هذه من الاحسن بلا ما ديرها كاع، هذه بلا ما ديرها غتضيع عليك وقتك. كاين الطريقه ديال هورنر، دابا نشوفوها ان شاء الله في فيديو اخر. اذا دابا غنشوفوا مثال اخر اللي فيه المستبقه الهامه. اذا نشوفوا المثال تاع المستبقه الهامه، قلنا اول حاجه نقوم بها هي انني غادي نعوض. اذا غادي يخرج ليا صفر على صفر مزيان. من موراها قلنا في اين حاله حنايا؟ في الحاله نتاع حدوديه على حدوديه. الا قلنا واما نستعمل القسمه الاقليديه ممكن تخرجني هنايا، اولا غنمشي نستعمل تعميل بالمتطابقات الهامه. الا شنو غنمشي ندير؟ غادي نمشي نكتب الليميت ديال اكس غادا ناقص واحد اكس اس جوج ناقص واحد على اكس زائد واحد. فين كتبان لي انا المستبقه الهامه عندي؟ كتبان لي الفوق اللي هي ا اس 2 ناقص بي اس 2 اللي غيعطينا اكس ناقص واحد عامل اكس زائد واحد على اكس زائد واحد. اذا انا عندي ا اس 2 عندي شي حاجه اس 2 ناقص حتى هاد الواحد ممكن نرجعوه اس 2 صافي. اذا المورا غيمشي ليا هذا مع هذا، شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا الليميت ديال اكس غادا ناقص واحد ديال اكس ناقص واحد، وهاد النهايه شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ناقص جوج. نشوفوا مثال اخر تاع المستبقات الهامه. اذا هنايا شنو غنمشيو نديرو؟ نفس القضيه، غادي نعوضو الفوق عندي جوج ناقص جوج ونقسموها جذر جوج ناقص جذر جوج تساوي اللي هي صفر على صفر. يعني شنو غنمشي ندير دابا هنايا؟ حنايا قلنا واما نستعمل القسمه الاقليديه ولا غادي نمشي نصاوب المستبقات الهامه. ركز معايا عافاك شويه هنا. اذا عندي الليميت ديال اكس غادا الجوج ديال اكس ناقص جوج مقسومه على جذر اكس ناقص جذر جوج. واحد معايا مزيان؟ اذا ممكن الفوق نرجعو على الشكل نتاع مستبقه هامه. اذا هاد اكس ممكن نرجعوها هي جذر اكس اس جوج، وهاد الجوج غادي نديرو لها حتى هي الجذر ونديرو لها بحال هكا. فاش كنديرو بحال ديك الطريقه راه ما كنبدلولهاش من التركيبه ديالها. راه اكس هي جذر اكس اس جوج، يعني الا مشى ليا هذا مع هذا راه يبقى ليا اكس، هنا كذلك هذه. اذا الفوق حنا في المستبقه الهامه، اذا شنو غنمشيو نديرو دابا؟ غادي نمشيو نعملوا بها. اذا غيعطينا جذر اكس ناقص جذر جوج عامل جذر اكس زائد جذر جوج. كنزرب هنايا لحقاش هادشي راه واضح، جذر اكس ناقص جذر جوج. اذا مورا شنو غنمشيو نديرو؟ غنمشي ليا هذا مع هذا، غيبقى ليا في الاخير ليميت ديال اكس غادا الجوج ديال جذر اكس زائد جذر جوج. اذا هنا خطات زائد جذر جوج
اللي غتساوي ليا في الاخير اذا جذر جوج زائد جذر جوج هي جوج جذر جوج. اذا ندوزو للحاله الاخرى.